بونجور لي في سلام البنات. هاي جايز، اليوم غادي نقدم لكم وصفه غتعجبكم بزاف، سهله، ما كتطلبش بزاف ديال الوقت لا بزاف ديال المقادير، واهم من هادشي كامل انها لذيذه، اللي هي الكريب البنات. العديد ديال الناس كيقولوا لي ان الكريب ما كيصدقش ليهم. الكريب راه ساهل البنات، انا كنصيبو لوليداتي تقريبا في معظم الاوقات وبشكل سريع. فاش كيجي عندي شي ضيف، اصلا كاين بعض الناس اللي انايا كنشكرهم من هذا المنبر وكنوجه لهم التحيه، كيعجبهم الكريب ديالي. فاش كيجيو عندي كيقول لي صايبي لينا غير الكريب. دو توت فاصون هذا الكريب هذا راه ساهل، الطريقه ديالو غادي تعجبكم بزاف، ما فيهش بزاف ديال المقادير وغادي ما غادي تبقاوش تعكزوا عليها البنات. عندنا 3 البيضات، 3 المعالق ديال الزبده مذوبه، 3 المعالق ديال السكر الخشن اولا سكر سنيده، وعندنا 2 ديال الساشيت فاني. نتوما كتعرفوا بان الفاني عندنا ماشي مجهد، ما فيهش المذاق كفايه، دونك هنا غندير 2 ديال لي ساشي. الا عندكم فاني اللي هو مزيان وفيه مذاق زوين سائل او لا، تقدروا تستعملوا غير معلقه صغيره. هنا عندنا 2 كؤوس ولا كاسين من الدقيق، 2 كيسان. وعندنا هنايا نص طرة الحليب. هاي كما كتشوفوا هنا انا كنستعمل هذا الاناء هذا حيت فيه العبا. هنا البنات من بعد ما قلت لكم المقادير غادي ندوزو للطريقه. ناخذ المولينكس، نوضعوا فيها الحليب، نصف لتر من الحليب اللي هو 500 سنتيلتر. غادي نضيفوا عليه البيض، غنضيفوا السوائل كامله في الاول، نضيفوا عليه البيض 3 البيضات، ومن بعد غنضيفوا عليه السنيده 3 المعالق ديال السنيده، وكذلك 3 المعالق ديال الزبده المذوبه. الزبده تقدروا ديروها مذوبه، تقدروا ديروها بحراره المطبخ. اذا كما كتشوفوا هنايا انا ضفت السكر سنيده او السكر الخشن، كذلك الفاني 2 ديال الساشيات، والزبده المذابه، وغادي نطحنوا الكل وغنخليو الدقيق هو الاخير. هنا من بعد ما طحنا الخليط غادي نبداو نضيفوا عليه الدقيق بشويه بشويه. غادي نضيفوا كميه قليله وغادي نطحنوا، نضيفوا كميه اخرى وغنطحنوا، وغادي نستمروا حتى نكملوا الدقيق، كميه الدقيق اللي عندنا كامله. كنجيبوا اناء، بعد ما طحن لينا هذاك الخليط كنضيفوه في الاناء بحال هكا، كيجي بهذا الشكل هذا، بهذا القوام كما كتشوفوا. القوام ديالو كيكون بهذا الشكل هذا، ما خفيفش وما ثقيلش. غادي نخليوه واحد على الاقل ثلث ساعه باش الدقيق يشرب المكونات اللي ضفنا معاه، ومن بعد غادي نتلاقاو باش نطيبوا الكريب ديالنا. شفتوا البنات كيفاش الطريقه انها سهله، كلشي في المولينكس، ما فيها لا تعب لا والو. ديروا غير المقادير اللي عطيتكم مضبوطه وغادي يصدق لكم الكريب على مزينه. كتجيبوا الفيلم اليمونتير كتغطيوه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا، وغادي تخليوه، ما تغطيو عليه ما والو، غديروا غير هذا الفيلم اليمونتير وتخليوه ثلث ساعه على الاقل، عاد تبداو طيبوه. هنا البنات من بعد ما داز ثلث ساعه غادي نبداو نطيبوا الكريب ديالنا. غادي نديروا المغرفه تكون ما عمراش بزاف بهذا الشكل هذا، وغادي نوزعوه على المقلاة كامله بهذا الشكل كما كتشوفوا. بقاو لنا شي بليصات خاويين كنعمروهم بحال هذه الطريقه هذه. انا غنوريكم كيفاش كتكون وكيفاش كطيب، وغادي نكمل الكميه اللي عندي. هنايا كنتسناو حتى كطيب من الجوانب باش كنعرفوها طابت من الجوانب، تتحمر لينا، كتولي اللون ديالها ذهبي. ديك الساعه يمكن لينا اننا نقلبوها.
كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. غادي تجيبوا سباتول ولا بالا بهذا الشكل اللي ما تقشرش لكم المقله، تكون ديال البلاستيك ولا ديال العود، تقدروا تقلبوا بها بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا كيجي زوين محمر مع الفاني اللي دفنا فيه، كيجي رائع البنات، خاصكم تجربوه. واللي ما تصدقش لها الكريب دير هاد الطريقه اللي وريتها، راه غادي تصدق لكم، راه مجربه. والمقله سورتو المقله تكون محافظين عليها، تكون دايرينها خصيصا للكريب. هنا كما كتشوفوا لا كانوا شي بلايص باقي ما طابوش، كنتنيوها بهذا الشكل هذا وكنخليهم حتى كيتحمروا. انا كيعجبني محمر، ما كيبغيش بيض، كنبغيه بهذا الشكل هذا. غادي نوريكم واحده اخرى كنديروا بهذا الشكل هذا. كنصبوا المغرف، نحاولوا يا اما مغرفه صغيره يا اما لا كانت المغرف كبيره نحاولوا ما نعمروهاش بزاف. غادي نخليو بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا هو كيدير فقاعات، ماشي مشكل، هو نورمالمون باش تعرفوه ناجح كيكون لكم فقاعات بهذا الشكل هذا. ملي كيدير لكم فقاعات بهذا الشكل هذا تقدروا تضغطوا عليها بيديكم باش ديك البلاصه تحمر حتى هي. هنا ملي كيطلع عليه الحموريه من جناب اولا كيولي ذهبي لينا من جناب، يمكن لينا اننا نقلبوا الكريب بهذا الشكل هذا غير بشويه بالمهل وبالعقل، ونقلبوها ونخليوها تحمر. ولا بانت لينا متحمرات من شي جهه نتنيوها على ديك الجهه حتى نكملوا ويكون عندنا مزخرف منمر بطريقه جميله. وغانا غنكمل الكميه كاع اللي بقات ليا، وغادي نتلاقى بكم باش نوريكم طريقه التزيين. بالنسبه للزينه البنات، فانا خديت هنا مقلاة وضعت فيها تفاحه اللي قطعتها بهذا الشكل هذا مع 2 معالق ديال السنيده ومعلقه ديال الزبده. غادي نبقى ندي ونجيب فيهم بهذا الشكل هذا حتى غيتعسلوا ليا بهذه الطريقه هذه. انا خديت الكريب ودرت فيه نوتيلا بهذا الشكل، وستفت فيه البنان بشكل طولي كما كتشوفوا دوائر، ومن بعد غادي نروليه بحال ان غولي وغادي نحطو في طبق تزيين. هنايا استعملت البنان والعسل، استفت البنان ودرت ضفت عليه قليل من العسل بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش الشوكولاته، انا وحده منهم ما عنديش معها بزاف. وبالنسبه تقدروا ديروا غير نوتيلا بوحديتها مع شويه ديال البندق ولا اللوز مهرمش، حتى هذه فكره. تقدروا ديروا الكونفيتور، حتى انا ديما كندير لوليداتي الكونفيتور، كنعمرو غير بالكونفيتور من الداخل حتى هو كيعجبهم، وتهرمشوا عليه من الفوق القليل من الكاوكاو ولا اللوز، حتى هذه فكره. هنا انايا درت التفاح اللي انا عسلته، تقدروا تعسلوا اكثر من هكا. درت التفاح وغادي نضيف عليه لا كريم شونتي، كتبقى افكار. انا هاد الكريم شونتي عندي جاهزه وبغيت نبدل شويه لوليداتي، طلع ليهم في الراس هذاك ديال الكونفيتور، بغيت ندير لهم حاجه مغيره. انا درتو على شكل مثلثات والاخرين درتهم على شكل طولي. اذا غنستمر في العمليه وغادي نوريكم الشكل النهائي. الشكل النهائي البنات هو هذا. غادي نحاول نزيدهم من الفوق سواء بالعسل كما درت انا، سواء بالنوتيلا كما كتشوفوا، والاخرين اللي عمرتهم بالكريم شونتي والتفاح غادي نحاولوا نزينوهم بالشونتي من الفوق بهذا الشكل هذا. وكتبقى افكار البنات، تقدروا تبدعوا وتفكروا وتصاوبوا اللي بغيتوا. هنايا غادي كما قلت لكم غادي نزين هذاك المثلثات بهذا الكريم شونتي بهذا الشكل هذا، غير القليل. الوليدات راه عزيز عليهم لا كريم شونتي، غير ما تكثروش باش ما يضرهمش. اذا بهذا الشكل هذا غادي نستمر في التزيين، ومن بعد غنتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديال الكريب ديالنا ديال اليوم. اذا البنات وصلنا للنهايه ديال الوصفه ديالنا. هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب ديال اليوم، كيجي لذيذ ورائع وهشيش وخفيف. غير حاولوا وسهل
من فوق هادشي كامل الاهم هو انه ساهل. كلشي في المولينكس يبقى لكم غير الطهي راه المره الاولى والثانيه غتبليو طهو طيبوه بشكل سريع. اذا كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم البنات. الا عجباتكم ما تنساونيش من لايك، ما تنساوش البنات تبارطاجيو ليا الفيديو باش يشوفوه كاع الناس. ولا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. و الا كان عندكم شي كومونتير ما تنساونيش بلي لي كومونتير سا مانتيريس كيهموني بزاف. التعاليق ديالكم مهمه بزاف بالنسبه ليا. ولا عندكم شي اقتراحات خليوها ليا في التعاليق البنات. كنبغيكم بزاف. قناه ام براء، الى اللقاء.